السلام عليكم خوتي الجزائريين، جبت لكم قصة حقيقية لمواطن مغربي من المغرب. كانت عنده قطعة أرض ورثها من الأجداد تاعه، وكان يعمل فيها حتى جاء شخص من بني صهيون بعد التطبيع وقال له هذه الأرض أرض جدادي. وهذا الصهيوني راح للمحكمة المغربية واستخرج أمر باش يطرده منها. ما نطولش عليكم ونخليكم تشوفوا، ما تنسوش j'aime، اشتراك في القناة، تبعوا معي. خير باش يجيو هاد الناس ويهدموا ليا السياج، ها السياج لهيه، ها السياج، ها السياج، راه السياج بوحدي انا المستهدف. علاش؟ امر تعطى من البارح في الليل، اليوم في الصباح ما عمري انا شي امر تعطى. عباد الله، هانتوما كتشوفوا هاد الطريق جاي باغي يهدم ليا. ها الناس، انا الصعب، هاد الناس راهم ما كيتحملوا المسؤولية ديال هادشي كيديروا. انا مستعد، شوف عباد الله، انا مستعد نقتل راسي في هاد اللحظه. هانتوما كتشوفوا الناس كيحيدوا لي السياج. شوف انت عباد الله، هانتوما كتشوفوا، هانتوما كتشوفوا رزقي هذا، رزقي هذا، رزقي هذا كيفاش انا حيدوا لي السياج. سيدي بحال، سيدي بحال، سيدي بحال، انا رزقي عباد الله. واش كاين شي حق، شي قانون في هاد البلاد؟ واش كاين قانون في هاد البلاد عباد الله؟ واش كاين قانون؟ بلاد الظلم، بلاد الحقرة، بلاد الحقرة، بلاد الظلم، بلاد الظلم، بلاد الحقرة. عيب لا ياخذ فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق يا عباد الله، الله ياخذ فيكم الحق. واش عباد الله، واش كاين شي احرار؟ واش كاين شي ناس؟ واش كاين شي رجال في هاد البلاد؟ واش كاين؟ كتقولوا لنا بان المغرب بلد الحق والقانون. دخلنا عليكم بالله، قرار كيتخاد من البارح اليوم. انا حيت قصير، انا حيت قصير عباد الله، انا حيت قصير، انا حيت قصير. سيف، سيف، انا واحد الانسان اللي جيت نستثمر في بلادي. قالوا لنا في اوروبا، ضحكوا علينا، داخوا علينا في اوروبا، قالوا لنا سيروا المغرب واستثمروا. جينا اش كنلقاو في المغرب؟ تماسيح، تماسيح. شوف عباد الله، واش هذا قانون؟ واش هذه حقره؟ واش هذه حقره؟ يعطيك اتساع، عندك الحق السي ميمون، يعطيك اتساع، عندك الحق. شوف عباد الله، شوف المرتزقة، شوف عباد الله، شوف عباد الله. كتحل فمك، مرحبا مرحبا سيدي، الله يجازيك بخير، طبقوا القانون. واش عباد الله كاين شي قانون؟